بما أننا في إطار تحضيرات لشهر رمضان المبارك، ضروري تسجلوا عندكم الوصفة. حشوة اقتصادية وسهلة، والأهم أنها بنينة بزاف. أول حاجة غادي ناخذ طنجرة أو طنجرة ديال الضغط على حسب المتوفر عندكم وعلى حسب الرغبة ديالكم. غنوضع فيها كمية ديال البطاطا من بعد ما غسلتها مزيان. بطبيعة الحال غديروا شي حلفة وغتغسلوها مزيان، وغادي نعمر عليها بالماء الكافي اللي طيب لي فيه البطاطا. غادي ندير شويه ديال الملحه وغنوضعها على النار ما بين 15 دقيقه حتى 20 دقيقه. اهم حاجه ان البطاطا كطيب لكم. هنا كيف ما كتلاحظوا كنحيد لها القشره وهي باقا سخونه. باش كتحيدوا لها القشره وهي مازال سخونه فراه كتحيد معكم بسهوله. نتوما كنتو بغيتو تربحوا الوقت بلا ما ديروها في طنجره، ديروها في كوكوط كطيب دغيا دغيا. كنستمر بهذه الطريقه حتى كنحيد لها القشره ديالها كامله. من بعد كنجيب شي محاسه بحال هذه، اولا كتقدروا تمعكوها فقط بطحانه ديال السردين حتى هي راه كافيه. هنايا وهي مازال سخونه كنضيف لها واحد 2 معالق ديال الزبده. من الافضل تكون زبده حيوانيه، كتكون افضل وكتعطي واحد المذاق اروع. هنا كنمعك مزيان حتى كتمعك ليك داك البطاطا كلها. من بعد كنخليها على جنب وكنمشي نوجدوا باقي الحشوه. هنا كناخذ واحد مقيله وكنوضعها على النار، كنضيف لها قليل من زيت الزيتون او زيت الرومي على حسب الرغبه ديالكم وعلى حسب باش كطيبوا نتوما في الكوزينه ديالكم. غادي نضيف عليها واحد الحبه ديال البصله كبيره اللي كتكون مقطعه رقيقه، وغادي ندير شويه ديال الملحه وغادي ندي فيها ونجيب حتى كتشحر ليا مزيان، يعني كتعسل بحال هكا، يعني كتحمر كتولي مكرمله بحال هكا، كتعطي واحد المذاق زوين لهاد الحشوه. غنرجعوا للحشوه ديالنا وغادي نضيف ليها معلقه ديال الثوم بودره. قد ما قويتو الثوم بودره كتجي بنينه بزاف. هنا عندي اختياريه واحد معلقه ديال السودانيه، وكذلك الابزار واحد المعلقه، والملح دائما كيبقى على حسب الذوق. هنا عندي واحد العلبه ديال الطون اللي كتكون كبيره، يعني متوسطه ماشي كبيره بزاف، متوسطه بحكم انني درت كميه كبيره فدرت علبه كبيره شويه. هنا الزيتون خضر من بعد ما غسلته مزيان بطبيعه الحال وقطعته مربعات يكونوا صغيورين. وهنا اي جبن عندكم ديروا، عندكم الفرماج حمر ديروا. انا هنا درت موتزاريلا محكوكه بالحكاكه الرقيقه. هنا عندي كذلك جبن طري، يمكن لكم تعوضوه بثلاثه او 4 المربعات ديال الجبن المثلث او المربع اللي كان عندكم. هنا باش ما يطرطقوش لكم هاد البريوات غادي نضيف واحد المعلقه كبيره ديال النشا وصفار بيضه. بالنسبه للابيض غنحتفظ به من بعد. كنرجع كنضيف عليهم ديك البصله اللي تكرملات بحال هكا، كتجي واحد كتعطي واحد المذاق بنين بزاف لهاد البريوات. من بعد كنخلط كلشي هاد المكونات مزيان مع بعضياتهم حتى يعني كيتجانسوا لي العناصر مع بعضياتهم. وانتم كتخلطوا يمكن لكم تحيدوا المغرفه وتخلطوا بيديكم، يعني على حسب الرغبه ديال كل واحد وعلى حسب نتوما كل واحد فاش كيرتاح. انا من بعد ما خلطت كلشي غنضيف لها هنايا قزبر ومعدنوس اللي مقطع رقيق. الا كان عندكم طري من الافضل، انا كان عندي في المجمد. صافي كنخلي الحشوه حتى كتبرد تماما، هذا كنخدم بها، يعني ما تخدموش بها وهي سخونه. غادي نحتاج كذلك الورقه الكبيره. انا استعملت الورقه الكبيره، يمكن لكم تستعملوا الورقه الصغيره. الورقه الصغيره تقسموها على 2. انا هنا استعملت الورقه الكبيره غادي نقسمها على 4، يعني في الاول قسمتها على 2، من بعد كل نص غنقسمو على 2 بحال هذا الشكل كيف ما كيبان لكم. ومن الافضل انكم تاخذوا العبار يكونوا مقادين باش يجيكم مقادين وعبار واحد. هنا كيف ما كتلاحظوا انا استعملت الورقه ديال البخار، يعني ما كتجي ما مدهوناش من حتى حاجه. غادي نحلهم بحال هكا، غنحل كل وحده بوحديتها وكيعطيوني شرائح اللي كيكونوا طوال. بالنسبه لهاد البريوات ما بغيتهمش صغار بزاف وفي نفس الوقت ما بغيتهمش يكونوا كبار، يعني كيكونوا متوسطين. كنحلهم كاملين وكنجيب واحد الكيس بلاستيك وكنوضعهم فيه. يعني اهم حاجه انه ما تنشفش ليكم، سورتو ان هذه ديال البخار ما كتكونش يعني مدهونه. هنا كناخذ الزيت وكندهنهم مزيان وكنشكل معكم اول بريوه. دائما البلاصه الحرشه او الجهه الحرشه هي اللي كتكون لداخل. كناخذ كميه ديال الحشوه بحال هكا وكنوضعها دائما كندخل بواحد الشويه كيف ما كتلاحظوا باش يجيكم مربعات اللي يكونوا وما تدخلش لكم الحشوه ويجيكم مثلثات متساويين. كندخلوا بواحد الشويه وكنشكل بحال هكا. بالنسبه للفيديو راه شارح نفسه، كنبقى نطوي بحال هكا. بانت لكم شي بلاصه بالنسبه للورقه، بانت لكم ديك البلاصه الاخرى كتكون ناشفه، يمكن لكم تقطعوها بالمقص. وهنا كنسدهم بداك بياض البيض اللي شاط ليا في الاول بحال هكا. كنشكل بريوه ودائما بانت لكم شي بلاصه عوجه ولا شي حاجه كتقطعوها بالمقص. انا عاود معكم وحيده اخرى حتى هي كذلك كندهنها بالزيت. فقط كنعاود بالنسبه للمبتدئات اللي ما كيعرفوش يشكلوا البريوات، تبارك الله كاينين الناس حرايفين في هذا الشيء. هنا كيف كتلاحظوا كندخل دائما بواحد الشويه وكناخذ داك القنيته ديال الشريط ديال الورقه وكنشكل بحال هكا.
كنعاود ندورها الجهه الاخرى وكنقاد بصبعي بحال هكا كيف ما كتلاحظوا. وكنعاود انا قربت لكم هنا الكاميرا وكنعاود نطوي الشكل العادي يعني ديال المثلث. كيف قلت لكم بانت لكم شي بلاصه عوجه ولا ناشفه في الورقه فراه كتقطعوها بالمقص. دائما المقص يكون حداكم وكنسدها بيد البيض هكا كتحصلوا على بريوه مقاده. انا عاود نشكل معكم دوك الشرائط ديال الورقه اللي كيكونوا في الجناب. الاغلبيه كيلوحوا هادو ما كيعرفوش يخدموا بهم، فهي طريقه سهله. كتشدوا داك القنيه الاخراني وكتدخلوه لداخل، ودائما الورقه اولا الحشوه كندخلوا بها واحد شويه وكناخذوا داك القنيه ديال الورقه وكنشكلوه بحال هكا. كنستمر بهذه الطريقه حتى كنكمل الكميه كامله اللي عندي. من بعد كناخذ واحد البلاطو وكنفرش ليه ميكا وكنبقى نحط فيه البريوات ديالي، اي حاجه خدمتها كنحطها فيه حتى كنكمل الكميه كامله وكندخلهم مجمد حتى كيجمدوا. ومن بعد كنجمعهم في واحد كيس بلاستيكي واحد. لقيتي اللي بغيتوهم كتخرجوهم كتدخلوهم مباشره للفران اولا كتقليهم مباشره ما كتخليهمش حتى كيديكونجلاو. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم والناس احسن ديالكم. ما تبخلوش على بجمله فيديو اللي عجباتكم، اشتراك القناه. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم.